السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معلومة جديدة النهاردة بفيديو جديد. في بعض المهارات هنقولها النهاردة مهمة جدا لطفلي ولتطوره الطبيعي. قبل ما نبدأ موضوع الحلقة النهاردة عايزاكم تعملوا اشتراك للقناة وتفعلوا الجرس وتدوسوا على اختيار الكل عشان كل فيديوهاتي توصل لكم، ويا ريت تشاركوا الفيديو مع أصحابكم عشان ننشر الوعي، وده هدفنا من القناة. نبدأ موضوع الحلقة النهاردة وهو تنمية مهارات طفلي. في بعض الأنشطة بستخدمها عشان أنمي مهارات طفلي زي المكعبات. مكعبات ممكن أنمي مهارة طفلي من خلال إن هو يصنف لي الألوان لوحدها، بمعنى الألوان مثلا لون معين، الأحمر مثلا لوحده، الأخضر لوحده، الأصفر لوحده. دي مهارة اسمها مهارة التصنيف. وفي مهارة تاني بكتسبها من المكعبات أو أستخدمها من المكعبات، وهي إن هو يبدأ يبني لي شكل معين أنا بنيتهوله. يعني مثلا أبني برج بترتيب ألوان معينة وأطلب منه إن هو يرمي لي برج نفس الشكل بالظبط بنفس ترتيب الألوان. طبعا تنسيق أو تدرج صعوبة النشاط في اثناء ممارسه نشاط المكعبات بتختلف درجه صعوبته حسب السن. يعني انا ممكن اكتفي خالص ان الطفل يبدا يركب بس المكعبات ويفكها لو ده كان سن صغير، اما كل ما بيكبر ممكن ابدا اصعبها له واخليه يبدا يعملها لي بتصنيفات معينه او بترتيب معين. ده اول نشاط. في نشاط تاني ممكن نستخدم من خلاله هو البازل. البازل الخشبي ده بينقسم لممكن بازل من قطعة، بازل من قطعتين، وممكن يصل ل 12 قطعة أو 36 قطعة لما فوق، حسب طبعا كل سن. طفلي كفاية وهو في الشهور أو في السنين الأولى كده إن هو يقدر يقبض بإيده على البازل أو القطعة الخشبية ويحطها في مكانها الصحيح. دي مهارة جميلة جدا لو طفلي عملها. في مهارة تانية إن هو لو قدر يحط لي الشكل الواحد مقسوم لشكلين أو قطعتين خشبيتين وهو بيحطهم يركبهم في مكانهم الصحيح ويكون الشكل بطريقة مكتملة. طبعا البازل الخشبي فيه اشكال كتير وانواع كتير جدا ممكن نقدر نجيبها لطفلنا في البيت. على الاقل يبداوا يسيبوا الموبايلات ويشتغلوا حاجات شويه تنميه مهارات تقوي عقلهم وتنميهم. في مهاره كمان وهي الخرز. ممكن الطفل لو سن صغير ممكن نستخدم الخرز الكبير عشان ما يبلعوش او يحطه في بقه، ويبدأ ان هو يحط لي الخيط جوه المكان المخصوص ليه ويعديه من الناحية التانية. بكده انا بطور مهارات ايد طفلي وتقوية عضلات ايديه، وكمان التحكم في حركة الاصابع والمهارات الدقيقة ان هو يبدأ يركز انه يدخل الخيط في المكان الصحيح ويعديه من الناحية التانية. وطبعا دي مهارة مهمة جدا جدا لكل اطفالنا، وكمان بتساعدهم على التركيز والانتباه. طيب ماما مثلا ممكن تقول انا مش عندي خرز او مش لاقيه في المكان اللي عندي خرز ملون. ممكن تستخدميه بالمكرونه. المكرونه اللي هي المقصوصه او المكرونه العاديه متوفره في كل بيت، ممكن نستخدمها لاطفالنا ونبدا نعلمهم بخيط عادي خالص، خيط تخين، ان هو يبدا يعدي الخيط من المكرونه، وكل ما يجمع اكتر هو طبعا بطل جدا. في نشاط تاني مهم جدا وهو انه يمسك ماشة وينقل المكرونة او ينقل حاجات صغيرة، مثلا اشياء بسيطة كده صغيرة او العاب يمسكها بالماشة وينقلها من طبق لاخر. بمعنى ان انا اخليه يتحكم في عضلات ايده وتحكمه في حركة ايده وهو بيفتحها ويقفلها، وابدأ ابعد المسافة ما بين المكانين حسب العمر الزمني لطفلي. يعني لو هو صغير هحط الطبقين جنب بعض واخليه ينقل لي مثلا خرز من الطبق ده للطبق ده. كبير شوية هبعد المسافة، نجح فيها كويس هبعد اكتر، ممكن يبدأ كمان اوصل بيه انه ينقل لي الخرز او المكرونة او اي شيء من غرفة لغرفة، وده طبعا بيزود عنده التركيز والانتباه وكمان التحكم في حركة ايده، وبتقوي عضلات الايد جدا. في نشاط كمان مهم جدا وهو حذف الكورة. بمعنى ان انا اجيب له كور وباسكت واخليه يركز كويس جدا ان هو يرمي الكوره وتدخل جوه الباسكت. وطبعا الموضوع ده مهم جدا جدا لان هو بيساعد برضو على التركيز والانتباه وكمان التواصل البصري، انه يبقى مركز جدا ان هو عينه على المكان اللي هتدخل فيه الكوره. كل دي أنشطة بسيطة جدا متوفرة في بيتنا بتساعد على تنمية مهارات ولادنا وكمان بتشغل لهم وقتهم. اعملوا اشتراك للقناة وفعلوا الجرس واعملوا مشاركة للفيديو بين أصحابكم عشان تنشروا الوعي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.